السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي غتعجبكم بزاف، يعني واحد الوصفة في غاية الروعة. هي ماشي انا اللي اخترعتها، هي كاينه كتباع، ولكن انا جربتها وصدقت لي 100%. وانتم حتى نتوما جربوها وشوفوا واش هذا الخبر اللي قلت لكم صحيح ولا لا. هاد الوصفه غزاله بزاف ديال واحد المشكل اللي كتعاني منه كل سيده. كانت قبل كتعاني منه كل سيده اللي فاتت العمر ديال 40 عام، اما دابا كيعانيو منه البنات الصغار كما كيعانيو منه حتى الرجاله. ولكن هاد الطريقه اللي غندير انا ربما غادي تصلح غير للعيالات. اشنو هو هاد المشكل؟ هاد المشكل هو الشيب اللي كتعاني منه كل مراه، وكنديروا وصفات كنضطروا باش نديروا فيها الخل، والخل كينشف الشعر، ولا نضطروا باش نديروا فيها الليمون، العصير ديال الليمون. العصير ديال الليمون كما كنعرفوا كينشف الشعر. كنديروا بزاف ديال العشوب، كنديروا الحنه كتعطينا اللون البرتقالي. وهاد العشوب الا ما درناش فيهم الحنه ما كيتصدقش، يعني الحنه ما كتصدقش الصباغه، ضروري ما نديروا فيها الحنه. انا هنا جبت لكم الحل وعن تجربه. هاد الكتم راه غزال بزاف، الثمن ديالو شويه ماشي شويه غالي، ماشي بزاف، وانما باهي الثمن شيئا ما. تقريبا الثمن ديالو ديال صباغه كيماويه، ارخص صباغات كيماويه كدير 40 درهم، حتى هذا الثمن ديالو كيدير 40 درهم. ولكن راه ماشي صباغه كيماويه اللي غتجي لك على الشعر، بالعكس ما كتنشفو ما والو، كترجع الشعر اكثر رطوبه. يعني واخا يكون رطب وناعم كترجعو زوين، كتخليه كيف ما كان الا كان رطب بزاف، وكتعطيه واحد البريق، واحد اللون زوين بزاف. غير جربوها، انا راني جربتها وعجبتني، جربتها على شعري وعجبتني. انا الشعر ديالي ماشي كحل بزاف، وانما بني. جربت هذا النوع اللي هو بني، هي فيها البني وفيها الاسود. غادي نشوفوا هذا الكتم منين كيجينا. هذا الكتم هو طبيعي لانه شجره كتشبه الشكل، الورق ديالها كيشبهوا الشكل ديال الحنه تماما. كتشوفوا هادو هما الورق ديالها، هذه الشجره ديال الكتم. هي ماشي عشبه كتنوض قصيره، وانما كتنوض هكذا، عباره عن اشجار. وفاش كنتصدق كتولي على الشكل ديال الحنه، اللون ديالها قاتم شويه، ماشي خضر فاتح بحال الحنه. دابا نوريكم دابا. والرائحه ديالها بحال الرائحه ديال الريحان ولا ديال ورق السدر، يعني ماشي بحال الرائحه ديال الحنه. اللي كيعرف العشوب فاش بحال كتشميها كتشمي الرائحه ديال ورقه السدر. وكتشوفوا اللون ديالها، شوفوا اللون ديالها راه ماشي اخضر فاتح بحال اللون ديال الحنه. فاش كنشوفوها كنشوفوا لون زاهي وخضر. لا هذا شوف اللون ديالها كيفاش داير. وهذه قلت لكم انا خديتها ب 40 درهم. ربما حنا هنا في المنطقه ديال العيون تقريبا كلشي هادشي اللي كيجينا من مناطق بعيده كيغليوه، كيزيدوا فيه في الثمن. نتوما تقدروا تشريوها باقل ثمن الا كانت في المدن الداخليه ديال المغرب. انا غادي نديرها كلها على حسابيت، كلها على حسابيت الطول ديال شعرها والكثافه ديال شعرها، الشعر ديالها. انا كنديرها ونديرها تقريبا درتها عام هذا باش كنت دايراها. ودابا الشعر ديالي يعني حسيت به بان راه خاصني ندير مره اخرى. كتصيبي فيها لاضات ديال الانتاج ديالها، ولاضات ديال اخر الاستهلاك ديالها. يعني خاصك ما تاخذيهاش بيريمي، خاصك تاخذيها باقا جديده. هنا باش غادي نخلطها عاديه كيف ما قلت لكم، وكيف ما غادا نعاود الحنه. هذا الكتم بوحديته ما غتضيفي عليه حتى شي اضافات، غادي تضيفي عليه الماء يكون دافي سخون شي شويه. ومن الاحسن ما تكونش سائله بزاف باش ما تهبطش لينا على كتاف ديالنا وتوسخ لنا الملابس ديالنا. ومن الاحسن انكم ديروا الليغات، لانها انا دابا تفكرت وراه غادي ندير الليغات، لانها كتصبغ لينا اليد، يعني بسرعه كتشد. غادي ديريها وغادا تخلطيها. تصوري غادا تشريها ب 40 درهم، تجيبيها تخلطيها بالماء دافي وتخليها واحد 5 دقائق، وديريها لشعرك، تخليها في شعرك على الاقل ساعه، وتغسليها وغيرجع شعرك كله بني.
والجميل في الامر هو انها كتخلي لنا الشعر زوين. هادشي اللي كنبغيو حنا، ما كنبغيوش شي حاجه اللي تنشف لنا الشعر، ما فيه لا حنه عاديه لا والو. كيف ما قلت لكم ضروري ما ديروا الليكاس. انا غير نسيت في الاول، قصت لي صبعي واحد شويه هي اللي تفقدت ودرت الليكات. نتوما ديروا الليكا من الاول، ولا ما كانش عندك الليكا ديري كيف ما كندير بعض الخطرات الليكا ديال الكوزينه ولا غير ميكات. المهم غادي تخلطيها بحال هكذا. غادي نخلطها بالطراب اليدوي باش تخلط لي مزيان. كتعرفوا اي حاجه باودر لا درنا ليها الماء سخون ولا دافي كدير كويرات. احنا غادي نخلطوها بالماء سخون. اذا دات كويرات، الطريقه باش غادي تولي ليا ليس وحيدوا دوك الكويرات، غادي ندير الطراب اليدوي عادي، نخدمها واحد شويه ولا بواحد الفرشيطه هكذا ونخدمها. راها ورائعه، ما بغيتش نحلف كنت غادا نحلف. راها زوينه بزاف، جربوها ديروها مره واحده. ارخص صباغه كيماويه كدير 40 درهم. ارخص صباغه كيماويه كدير 40 درهم. اذا نتوما ديروا هذه كدير 40 درهم. كيف ما قلت لكم في الداخل غتقدر تكون دير غير 30 درهم ولا 25 درهم. ديريها خليها في شعرك. ديريها دابا فاش تخلطيها خليها 5 دقائق، يعني اقل حاجه 5 دقائق. تقدر تخليها حتى اكثر. وملي تديريها في شعرك اقل وقت اللي تخليه خليها ساعه. انا كنخليها ساعه، ولكن الشعر ديالي كيف ما قلت لكم انا بني، يا ماشي بني وانما ماشي كحل غامق. ومع دوك الشعرات اللي ولاو فيه ديال الشيب، يعني انني كندير انا غير واحد الساعه وكنغسلها. فات لي جربتها مره واحده وكنغسلها وكيبقى الشعر ديالي غزال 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 بزاف. نتوما فاش تخليوها ساعه على شعركم ديري ليها واحد البوني باش في ساعه تشرب. الا بغيت تخليها حتى اكثر 2 سوايع خليها. من بعد ما غادي ديريها على شعرك كيف ما قلت لكم ديروا واحد البوني، ولا ديروا داك فيلم اليمونتير، ولا ديروا بلاستيكه عاديه اللي نحزمها على راسي وديروا فوقها واحد الدره. خليها واحد ساعه ولا ساعه ونص ولا 2 سوايع داكشي اللي بغيتي. انا كنخليها غير ساعه. ساعه كتقضي كيولي الشعر كله كيتغطى الشيب نهائيا وكيولي الشعر زوين. ولكن فاش تغسليها غسليها بالماء دافي عادي كما كنغسلو. ما ديريش شامبوان. الا بغيتي ديري شامبوان ديري شامبوان يعني واحد طبيعي، شامبوان اللي ماشي كنشريو اللي كنصاوبوه في المنزل. والا بغيتو نخلي لكم 2 ديال الانواع ديال شامبوانات طبيعيين اللي بالعشوب وزوينين ما غيأثروش الا غسلنا من ورا هذه، لانهم غير بالعشوب غادي يجوا حتى هما مرطبين غادي يزيدوا انهم يقادوا لك الشعر اكثر. واحد غير بالشوفان واحد بالزرع الكتان يعني زوينين غادي يزيدوا يقادوا لنا هذه الوصفه اكثر. ملي غديري هاد الصباغه الطبيعيه راه غادا تنساي شعرك نهائيا. الطريقه باش غديريها نسيت ما نقول لكمش. ديروا حتى الجدر، ديري الجدر هو الاول ومن بعد تبعي الشعر. تبعي الاماكن اللي عندك فيها الشعر فيه الشيب هو الاول. الا كان عندك فيه الشيب تبعي الاماكن اللي عندك فيها الشعر فيهم الشيب، شبعيهم مزيان حتى داكشي اللي بقى لك ديري الشعر كامل. هاد الكميه او هاد البكيه كامله بغيت نشوف لكم شحال فيها ديال الوزن. ساعتي ما لقيتش، ما عرفتش شحال هازه، واش 100 غرام واش 200 غرام، ما كاتبينش فيها. وانما هذه راه غادا تقد الشعر طويل وقوي. من بعد كيف ما قلت لكم غسلوه بالماء عادي وما تغسلوش بشامبوان. الا بغيتي تغسليه من قبل من سيمانه عاودي غسليه غير بشامبوان طبيعي ولا بالماء. المهم حتى توصلي السيمانه، حتى تفوتي سيمانه هي اللي غسليه. الا بغيتي تغسليه بشامبوان، ودائما نديروا شامبوان خفيف باش الشعر ديالنا ما ينشفش لينا. وصافي راه غادا تجي غزاله. هذا سميتو غادا ما تبقيش ديري صباغه كيماويه. هذه الا كان فيك الشيب، الا ما كانش فيك الشيب وبغيتي غير تصبغي شعرك بالبني صبغيه بهذه الطريقه وراه غادي يولي شعرك زوين. كيف ما قلت لكم فيها البني والاسود وفيها حتى الاكاجو. نتمنى ان هذه الوصفه تعجبكم وتفككم من داك المشكل ديال الشيب وديروه حتى الحجبان ديالكم. وتقولوها لي في الكومونتير. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.